فرحات عن جمعية الصداقة السي محمد امين الاطرش، فليتقدم. هذا اللي صراحة هو اللي عنده مؤهلات، عنده رؤية للكرة وسط الميدان، كيهضر مع وليداتو. صراحة كنتمنى انه يكون ضمن فئات عمرية للفريق اتحاد رياض القصيم، وتسمح لنا جمعية الصداقة غنصفقوا لك الدريات. وعندنا واحد فليتفضل غسان ابن الاسطورة القاسميه، غسان كروم ابن الاسطورة القاسميه عبد الرحيم كروم، وليدته هو يا سلام، الاخ الاصغر لعمر كروم. والآن فليتفضل السي بوبكر بوستة عن جمعية الملتقى للرياضة، شهادة تقديرية والشواهد هذو مجرد واحد التحفيز، واحد التشجيع لهذا الأطور هذا باش يزيدوا يهتموا بالوليدات ديالهم. وغادي الان غادي نناديو على لاعب سابق في فريق اتحاد رياضي القصيمي، وجا هو كذلك الفريق الثاني ديالي اللي هو النادي المكناسي، وحقق الصعود مع الفريق ديالو اللي هو اللاعب المخضرم واخلاق حميده صديقي حسن العبيدي. خويا حسن من الناس صراحة اللي ساهم في الصعود ديال الفريق ديالو، انسان عنده رؤية بعيدة، كره مسيره موفقة خويا الحسن، وما نساش خويا ادريس كذلك جهد خفي. وشهادة اخرى للقيدوم السي عميد فريق الزائر وهو السي حميد الغريسي، فليتفضل. السي حميد الغريسي فهو غني عن التعريف، كنتمنى ان الجيل اليوم انه يبحث على هاد اللاعبين هادو وياخذ واحد النبذه عليهم. السي الغريسي غني عن التعريف كذلك، الله يطول عمره. ومرة اخرى نشكر الاعلام القاسمي. وغادي ناديو على احد اللاعبين السابقين لفريق اتحاد الرياضي القاسمي وهو حسن بالاحمر.